كيفكم؟ شو اخباركم؟ فيديو اليوم خاص ببدلات الخطبة، لانه بصراحة ما عم نلحق منصور، وبدلات الخطبة عبينوا يعني جودتهم كاملة على الفيديو. تمام، رح نصوركم، نحكي تفاصيل، نحكي اسعار، ونحكي كل شي. خليكم معي بالفيديو للاخير. اول شغله هي البدلة قياس 36، صدرها الماس. هاي البدلة حتى لو تأجرت وهي ملبوسه بدها تكون كأنية جديدة، لانه الشغل فيها بالالماس تبعها. هاي الشاحط، هاي قياسها 36، عاملين عليها عرض اجار، بدل 8 يمكن كان 7 6، والله نسيت، برجع لقناة الواتساب بشوف لكم السعر. طبعا ملبوسة الجديدة تفصيل اي لون بدكن، برجع اجارها 10، والبيع كمان موجود، يعني بتتواصلوا معي. البيع ما فيني اعطيكم سعره بسبب الدانتيل، ايش كنت تغيروا وايش كنت تعملوا، بس الاجار هذا سعر الملبوسة والجديدة. وطبعا البدلة بتكون نظافة وممتازة. هلا احنا في عنا ميزة عند بنأجر بدلات، انه البدلة عنا انت بس حجزتيها، مثلا حجزتيها خطبتك بعد 20 يوم، اجت لعنا زبونة خطبتها بعد 10 ايام طلبت نفس البدلة، ما بنأجرها. بدلتك بتضل جديدة مثل ما انت شفتيها لوقت اللي انت تاخديها وترجعيها. هاي البدلة عليها عرض اجار كان 3000، 3500 اجار، 5000 بيع. كمان البدلة ملبوسة مرة وحدة، اخت الجديد، نظافتها ممتازة. اذا بدنا نفصل غير لون بترجع البدلة جديدة 8 من هاي البدلة. هاي قياسها 38 40، بتصير بدلة حنة. اذا كانت بدلة حنة بدها تلبسها العروس بنعمل لها خصم على السعر. قياسها 38 40. هلا نحن ما عنا شحن على غير ولايات، بس ضمن اسطنبول. اللي بدها بغير ولاية وعندها حدا باسطنبول فيه يجي يشوفلها وياخذ، ما عنا مشكلة. هاي بدلة غيار اسود، بتصير كتير حلوة وكتير مرتبة، فيها العروس تدخل فيها كتير، يعني بتطلع حلوة، تغيير شكل على الالوان المعتادة. اجارها هاي 3500 ليرة. طبعا بيتركب لها نفاش كبير، بيتركب لها نفاش اكبر من هذا، هذا نفاش قياس وسط. هلا اذا ركبنا نفاش اكبر بتصير هي والبدلة البيضة نفس الشي، فحلاوتها انه تدخل بشي مميز ما بيشبه البدلة البيضة، البدلة البيضة تكون غير شي، كتير بتطلع حلوة. ولا تستغربوا من اللون، على فكرة العروس هي بحركتها وبتظبيطها هي بتعطي جمال للبدلة. يعني انا حضرانة عرس وشايفة انه بدلة سودا كتير كتير طلعانة حلوة، لأجل العروس شفتها رجعت سويت اسود. شوفوا هاي كمان مقاسها 36، هاي عليها عرض اجار ب5000، ملبوسة مرة وحدة، بتاخديها جديدة انت، يعني مغسولة ما فيها اي شي، ب5000 اجار، قياس 36 38. اذا كان بدك غير قياس تفصيل على الطلب فبصير الاجار 8000 ليرة. شوفي البدلة هاي شاحطة، بدلات كلياتهم نظافتهم ممتازة. ليش ما عرضت الساتان ام 42؟ انا بدي هاي البدلة كان في صبية بتحكي معي من شانها ب 44، هاي 42 44. طبعا الافضل تجي العروس تقيسها تشوفها. هاي عليها عرض بيع 3500، اجار 2500. طبعا بدلة الخطبة ما بيجي معها شي ابدا ابدا، بتجي البدلة هيك لحالها، نظافتها ممتازة. يعني تفرجوا ساتان، هي لا بتنشق ولا بصير لها شي، بتاخديها وفيك تقولي انها جديدة لانه ما فيها اي عذر، ما فيها اي شي. لو فيها بنظبط كمان، لو حتى فيها نحن بنظبط، بس ما فيها شي. يعني الساتان هاي حلاوتها انه ما ببين عليها. هلا انتو شو الالوان اللي بتفضلوها؟ قولوا لنا عليها مشان نساوي موديلات جديدة. شوفوا هاي كمان انا عاملة نفشة شوي خفيفة مشان للي عم تصير خطبتها ببيت ما تلبس نفشة كبيرة، وبنفس الوقت ما تلبس مثل المعازيم. شوفوا هاي البدلة صدرها شفاف، قياسها 36. طبعا فينا اي موديل بيعجبكم نفصلكم مثله على قياسات تانية، ما عنا مشكلة. شوفوا اجارها 3500 كمان. اعطونا رأيكم بالموديلات. جماعتنا بسوريا اللي متابعينا بسوريا، قريبا بضاعتنا رح تتوفر بسوريا، خليكم متابعين معنا نصور لكم اياها كمان. هي هاي البدلة 40 42، ممكن تلبس 44 لأن الظهر رباط. عليها عرض بيع 3500، سعر خاص للكوافيرات. شوفوها. كمان البدلة يعني نظافتها ما بدي اقول لك ممتازة، نظافتها وسط اعطيها. بدلة تقيلة، طلعي شاحطة كتير حلوة، ولونها حلو، لونها مميز، لونها جديد. مقاسها بتلبس 38، 40، 42، ممكن 44، مو اكيد يعني، حسب القالب، حسب الجسم، حسب هاي التفاصيل. طبعا عنا بدلات بيضة تشكيل منيحة، بس بصراحة بالفيديو هون ما عم بتبين. فيكم تتابعونا على قناة الواتساب تشوفوا الموديلات مع الاسعار، بس طبعا انا هون عم بعمل خصومات اكتر للمتابعيني على اليوتيوب. لا ما بتركب لها، بتركب لها نفاشة صغيرة، وبتركب لها نفاشة مثل السودا، شلون بتحبوا. بتصير كمان اجارها 3500 وبيعها 5. العفنية هيك بيعها، السودا والذهبية اغلى، بس هاي هيك، هاي ملبوسة مرة وحدة. بس شوفوا نظافتها من تحت، يعني انا البدلات اللي عندي لو كانت ملبوسة بتروح على المغسلة، ما يعني ما بتبين ملبوسة. وحتى الزبونة اللي بأجرها باخذ منها تأمين بحيث البدلة ما تنشق او يصير لها شيء، اذا انشقت فهي بتتكفل في البدلة. طبعا اذا وصلتوا معي بالفيديو لهون لا تنسوا تحطوا لي ال like وتتابعوا القناة.